عدد الحالات المؤكدة بفيروس هانتا، ومن وين جاء فيروس هانتا، وكيف ينتقل الفيروس. هذا الكلام من الصحة العالمية. عدد الحالات المؤكدة 5 حالات، و3 حالات مشتبه بإصابتهم، وبرضه في 3 حالات توفوا من الفيروس. طيب كيف جاء الفيروس؟ بالتحقيقات الأولية في شخصين جاهم الفيروس بعدين ركبوا السفينة، واحتمال انه جاهم الفيروس هم بالأرجنتين يوم كانوا يسوون رحلة مراقبة الطيور، والمنطقة اللي كانوا فيها الفئران هذه اللي فيها الفيروس. لكن الصحة العالمية قالوا إن هذه ما هي بداية جائحة زي كورونا، وبرضو الخطر منخفض، وطريقة انتشاره إنك لازم تخالط شخص بشكل قريب جدا ولفترة زمنية طويلة. يعني باختصار إن شاء الله الأمور طيبة. بس في شيء غريب لاحظته في تغريدة من عام 2022 تقول بعام 2023 كورونا تخلص و2026 يبدأ الهانتا فيروس. الكلام هذا قبل 4 سنين، وفي واحد من عام 2012 مغرد يقول فيروس هانتا لابد أن ينتشر.